السلام عليكم متتبعين متتبعات قناة مريم مريومة. اليوم جبت لكم وصفة ديال الكريب المعتمد عندي واللي ما كتخطانيش، الكريب اللي محشو بالشوكولات. كنحتاجو 3 ديال البيضات، 2 كيسان ديال السكر، 2 معالق ديال الزبدة دايبة، 2 معالق ديال السكر، وواحد الكيس ديال الفاني، وزلافة ديال الدقيق الابيض. كنديرو المكونات كلهم يتضربوا ما عدا الدقيق، كنديرهم في الخلاط بحال هكا ديال العصير، كنضربوهم مزيان. من بعد كنضيف لهم ديك الزلافه ديال الدقيق، كنضربهم مزيان حتى ما يبقالناش الدقيق متكتل، حتى كنتحصلوا على هذا القوام بحال هكذا. من بعد كنخليوه يرتاح واحد الربع ساعة، وكنديروه في واحد المقله اللي ما كتلصقش، مقلة ديال البغرير ولا مقلة اللي ما كتلصقش، كنطيبوه بحال هكذا. الا كانت عندكم مقلة كتلصق دهنوها بالزبده. من بعد ما كنسالي الكمية كلها ديال الكريب ديالي، كندهنهم بهاد الشوكولات ولا الشوكولات اللي نتوما بغيتو، ولا بنوتيلا ولا اي حاجة بغيتوها، كدهنوها بالشوكولات. من بعد كتقدموها كتزينوها باش ما بغيتو.